هلو سنابي، شلونكم؟ اليوم راح اروح المول المنصور واخيرا، بس اسوي shopping لان بس اباوع ما اشتري. هلو سناب، بيت انهجم. يما، اسم الله الرحمن، هاي شنو؟ قافلة قريش دخلت علي سناب. ولش بابا، بيت احترق ونسيت التليفون جوا. يما، اقول لك، هو ايش قد سعره؟ البيت؟ لا يا بيت، الموبايل. خرب. هو شنو خراب؟ هو اقول لك يعني قاب قاب. قاب شنو؟ قابل هو بالع؟ لا، شنو؟ احترق، انهجم. يما يا ستار يا ربي، اقول هو بيتك شلون انهجم؟ العفو، يعني شلون صار fire؟ انا اقول لك شلون، حطيت الطرة على الطباخ ونسيته، واخذ وياه السنك، هم احترق، وهسه انهجم وقب حريقا في المنزل. اسم الله الرحمن، من ثول ثولك يا الفاهي، جايني. تسلمين. انت وكرشك تسرسح علي، بيك 5 طن، ايش بيك؟ لعد وين اولي؟ خل اروح افتح live على الانستغرام مالتي واشوف ال followers مالتي، بلكت الفانزات يساعدونك. إيه. هاي سنابات، اليوم بيت هذا التريلا احترق، شنو برايكم نسوي له حل؟ مبارك، تقدر بس تسوي هيك، روح انقذ روحك.